يا صباح ومساء الورد والفل والياسمين. صباحكم ومساءكم معطر بذكر الرحمن، ولسانكم معطر بالصلاة على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة أنا جاي أعمل معاكم بسكوت النشادر. طبعا لا غنى عنه في أي بيت. بيتعمل في العيد الكبير وبيتعمل في العيد الصغير، ويا محلاه في أيام الشتاء اللي احنا فيها دي. دفي بيتك ودفي ولادك ودفي نفسك ودفي جوزك يا حبيبتي انت وهي، وقومي على حيلك كده نعمل مع بعضينا شوية بسكوت تاكلي صابعك وراهم. النهاردة يا أختي نزلت أشتري بسكوت، كنت مكسلة بصراحة، ونزلت أشتري بسكوت من عند بتاع المخبوزات. قال لي على أرقام وقال لي على أسعار صدمتني. قلت طب وعليا بإيه؟ ده أنا أرجع بيتي معززة مكرمة وبالمبلغ اللي قال لي عليه؟ لا، ده أنا أعمل من الكيلو بدل الكيلو 2 و2.5 و3 كيلو كمان. حضرت الحاجات بتاعتي وقلت ما عزهاش عليكم، اقول لكم انا بعمل البسكوت ازاي هتاكلي احلى بسكوت ان شاء الله. اول حاجة انا بجهز، انا عملت هنا 2 كيلو، بس انا هقولك مقادير الكيلو. اول حاجة انا بجهز كوبايتين الا ربع سمنة. كوبايتين الا ربع سمنة ما تحطهمش في التلاجة ومش سايحين، بيكونوا واخدين حرارة الغرفة اللي انت فيها، بيكونوا واخدين حرارة البيت اللي انت فيه. اديكي زي ما انت شايفة كده، انا حطيتهم لا هم سايحين خالص ولا هم مجمدين في التلاجة، يا دوبك فكين. جبت البولة بتاعتي، الطبق البلاستيك، اي حاجة انت بتستخدميها، حطيت فيها كوبايتين الا ربع سمنة. طبعا ضيفي زي ما انت عايزة. هتضيفي ايه لما تضعفي المقادير؟ انا هنا عاملة 2 كيلو، انت اعملي كيلو، اعملي نص كيلو، اعملي 3 كيلو 4 كيلو زي ما انت عايزة، على حسب بيتك وعلى حسب أسرتك وعلى حسب الميزانية بتاعتك. انا كل ما بيخلص من عندي برجع اعمل فيه تاني. جبت السمنة بتاعتي حطيتها في البولة، اعتمادي على ربنا في الاول، والكنج في الموضوع دوا المضرب الكهربائي. مضرب كهربائي عندك شغال، العجان عندك شغال زي الفل. كوبايتين السمنة اضربي فيهم لحد ما يطلع عينيهم، ايوه كده بالبلدي. افضلي اضربي، يمكن انت شايفاني وتكتلك في الضرب زيادة عن اللزوم وطولت فيها قوي، عشان تعرفي ان انا ضربت كتير. ضربت السمنة لحد ما بيضت معايا زي ما انت شايفة. اول ما السمنة بتاعتي فتحت وكمان بدأت ان هي تتقل على المضرب، نزلت عليهم بكوباية ونص سكر بودرة. سكر بودرة يا ست الكل، مش سكر حبيبات. سكر البودرة بيدوب معاكي بسرعة، ما بياخدش وقت لما بتيجي تقطمي بعد كده. البسكوتة ما بتلاقيش فيها حبيبات تضايقك في الأكل. سكر بودرة كيلو ونص. بعد السمنة بتاعتي ما فتحت وديت على اللون الأبيض، نزلت بكوباية ونص سكر بودرة، وبرضو معايا كينج الليلة المضرب الكهربائي. هفضل شغالة فيهم خفق لحد ما السكر البودرة بتاعي يدوب خالص. بعد السكر البودرة ما داب، انا عاملة 2 كيلو، عشان كده حطيت 8 بيضات. انتي هتعملي كيلو، الكيلو عليه 4 بيضات. طبعا انا هنا واثقة بربنا في البيض بتاعي. البيض ده انا واثقة فيه، مشتريه من عند حد مضمون، علشان كده حطيته على العجينة على طول. انتي جايبة بيض مش مطمنه له، الاحسن انك كل بيضة يعني تحطي بيضة بيضة، افقشي البيضة في الطبق وبعد كده حطيها على العجين، مبروك ان تطلع بيضة مش كويسة. زي ما انت شايفة كده انا بحط البيض طبعا، وبعد البيض او مع خطوة البيض فانيليا. فانيليا بقى حطي معلقة صغيرة، حطي معلقتين، حطي 3 الفانيليا. البيض بيحب الفانيليا. انا هنا حطيت فانيليا بس المقطع ده اتمسح من عندي معرفش ليه، او انا ما حطيتوش. بس انا حطيت على مقدار 2 كيلو، حطيت 4 اكياس من فانيليا من اللي احنا بنشتريهم من السوبر ماركت. عايزة تحطي 3، عايزة تحطي 2، عايزة تحطي 5، مش هتقولك لأ. حطيت فانيليا، وكمان ضفت معاهم حاجة اسمها روح الموز او روح البرتقال. انا بفضل روح البرتقال، بس انا الصراحة ما كانش عندي روح البرتقال، كان عندي روح الموز، فحطيت روح الموز عليها. وضربت تاني بعد كده في بولة،
حطيت كيلو دقيق عليهم معلقة كبيرة ممسوحة من البيكنج باودر، معلقة كبيرة ممسوحة من البيكنج باودر. قلبتهم كويس وهنزل على الخليط زي ما انت شايفة كده، بنزل شوية شوية وبالمضرب، شوية شوية وبالمضرب لحد ما الاقي العجينة تقلت على المضرب. هبدأ استغنى عن المضرب خالص واتعامل يا ست الكل بايدي. طبعا احنا ضامنين ونضاف وضامنين ايدينا كويس، والله احسن من اي حاجة بنبقى غسلينها ولا 200 مرة بايدي. واشتغلت عجن، هفضل اعجن فيها كويس لحد العجينة بتاعتي ما الاقيها كده ملبن تحت ايدي. دقيق بضيفه شوية شوية، اخر شوية حطيتهم قدامكم. دقيق عليه بيكنج باودر، دقيق عليه بيكنج باودر. كيلو دقيق بياخد مسحة، بياخد معلقة كبيرة ممسوحة بيكنج باودر. هنا نص، انا حطيت نص كوباية لبن، لا انتي على الكيلو ربع كوباية لبن. ربع كوباية لبن يا ست الكل مش مغلية، ربع كوباية لبن سخنة، لا هي باردة ولا هي دافية ولا هي مغلية، لا انا عايزاها سخنة. كوباية، نص ربع كوباية اللبن سخنة. هحط عليهم معلقة كبيرة ممسوحة من نشادر البسكوت. عند اي عطار قولوا له عايزة نشادر البسكوت ب5 جنيه يملالك الدنيا. هتحطي على ربع كيلو اللبن، على ربع كوباية اللبن، اسفة ربع كوباية اللبن معلقة كبيرة ممسوحة من النشادر، تقلبيهم. واول ما تلاقيها فرت معاكي النشادر الحلوة ما بتاخدش وقت، وانتي بتقلبي بتفور زي ما انت شفتي، تروحي ضيفاها على العجينة، تبداي تعجني مرة تاني. هتبصي شوية كده تلاقي العجينة اتشربت ربع كوباية اللبن وبقت زي الملبن تحت ايدك زي ما انت شايفة كده. انا حطيت اللبن طبعا عليهم النشادر، وهعجن تاني لحد ما طبعا العجينة بتاعتي تشرب اللبن اللي انا حطيته وتتماسك معايا وتبقى زي الملبن كده، وامسك الحتة منها ما تفرولش معايا ولا احس ان هي جامدة، لا احس ان هي ملبن في ايدي علشان تنزل من المكنة بسكوتة ماسكة نفسها، اعرف اسقيها في الشاي واسقسقها في الشاي واكلها. طبعا لو في الصيف غطيها وحطيها في التلاجة لمدة 10 دقايق ربع ساعة وطلعها من التلاجة علشان تكون مسكت نفسها. احنا طبعا في الشتاء يعني الجو بتاعنا مش مستحمل ان احنا نحط الحاجة في التلاجة، فانا غطيتها وسبتها ربع ساعة على جنب كده على ما ظبطت المكنة بتاعت البسكوت وربطتها. وجهزت الصواني بتاعتي، جهزت الصواني جبتها وبديت اقطع زي ما انتوا شايفين. بسم الله ما شاء الله. انا في الاول حطيت الموس اللي هو الخفيف خالص، بس بصراحة ربنا ما عجبنيش فرحت حاطه موس بيطلع لي البسكوتة تقيلة شوية، انا كنت عايزاها تقيلة. الكمية دي 2 كيلو قطعت معايا بسم الله ما شاء الله. الكمية دي اضعاف مضاعفة يعني. بصي طبعا تسويها على نار هادية مش نار تقيلة، وطلعي يا ستي الكل انتي واولادك، ودفي بيتك ودفي اولادك ودفي جوزك، وبالف الف هنا وشفا. ما تنسينيش بلايك حلو وكومنت حلو زيك ودعوة حلوة من القلب. السلام عليكم.